السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا يا جماعة، قبل كل شيء اللايك والاشتراك. هذا سنابي، طيب، والروابط يا جماعة كلها بالوصف تحت، كلها بالوصف، كل شيء تحتاجونه بالوصف موجود. رابط التليجرام ضروري تدخلونه الحين، ادخل الوصف ودش الرابط التليجرام، لان 24 ساعة انا ارد وفي ناس من المتابعين موجودين هناك. طيب، اسرع واقوى طريقة لتكثيف الشنب واللحية، جربها جربها، باذن الله راح تشوف نتيجة. اول شيء صلوا على النبي، اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه الصلاة والسلام. اول شيء يا جماعة، تجيبون اي لبتن، اي لبتن، اي شيء، لا يكون، استغفر الله، يكون لبتن نفس الشاي هذا، مو الاخضر، الشاي الاحمر معروف. تجيبون شاي، بعدين شنو تسوون؟ ماي. راح تسالوني ماي حار، ماي بارد؟ لا يا جماعه، اول شيء تحطون ماي عادي، فلتر ولا شيء، لا تحطون حار. بعدين وش تسوون؟ دقيقة بس عندكم، تسوون كذا، زين، تحطونه على الماي، حلو، خلونا تسوون كذا، تسوون كذا، خلونا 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 خلونا، تسوون كذا، تسوون كذا، تخلونه بعدين هنا، مو بالثلاجة، خلوه معكم، خلونا لمدة 10 دقائق. بعد ال10 دقائق تاخذون اللبتن تحطونه على الشنب كذا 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 كذا، على اللحية والشنب، عرفت شلون؟ متى اغسله؟ متى اغسل يا عبد العزيز؟ يا جماعة، هذا ماي ترى ما راح يوسخكم، اللبتن وشاي، غسلوه بعد تقريبا ساعة، ساعة، نقدر نقول ساعة، غسلوه عشان المفروض. هذه الطريقة يا جماعة صراحة قوية ومجربة، جربتها صراحة، انصحكم فيها. اللايك والاشتراك يهمني يا جماعة، وانشروا المقطع. ابي المقطع هذا اذا شفت تفاعل انا راح انزل لكم طرق جديدة باذن الله. فالله يسعدكم يا رب، يخليكم يا رب، ولا تنسون اللايك والاشتراك. الرابط الانتساب ضروري تشتركون فيه. زعلوني منكم ترى، بشوف تفاعل بالمقطع هذا عشان استمر. الوكاد، اللبتن تستخدموه، هذا افضل طريقه. اللي مطفر، اللي ما عنده فلوس، هذه تنفع الطريقة لان في اشياء. التليجرام، استغفر الله يا جماعه، توني قاعد، حتى وجهي ما غسلت، ما كليت، على طول مقطع نزلت لكم. لا تحلقون موس، ماكينه، انصحكم زيرو ماكينه، خل الماكينة عندك البيت، تش تش تش. عرفت؟ شيلها ماكينة احسن شيء، موس لا تشيله افضل. ليش؟ لان الموس يخلي الشعر بس لونه اسود، الماكينة تطلع الشعر بسرعه، تكثف الشعر باذن الله. فبس، واي شيء اكتبوا لي. يعني قاعد والله يعني غدروني يا جماعه، اعطوني لايك لايك اشتراك، ضبطوني باللايك والاشتراك، استاهل يا جماعه، الحرام اني استاهل. وبس يعني. اتمنى يعجبكم المقطع، لا تنسون من اللايك والاشتراك. والحين كلكم تدخلون رابط تليجرام، رابط التليجرام موجود 24 ساعة، اللي بيسولف، اللي يبي يسأل، اللي يبي انا ارد عليكم، في ناس ترد عليكم، واللي يستمر اعطيه مشرف ان شاء الله. نبي نوصل 10,000 يا جماعة، جعل والديك الجنة.